توكلوا على الله. في الحصة اللي فاتت كنا شفنا كيفاش نخدموا بلو مود ديكونيكتي. سيتي بور لا دوزيام فوا. دونك حاولنا نعاودوا لا جيستيون ديال لي كليون دون فاسون كومبليت، وكنا خدمنا بالسي اس ا بارتير دو لا بي بي بوين كونفيغ. لوبجيكتيف ديالنا ديال الحصه ديال اليوم هو اننا نعملوا لا جيستيون دو اون ريلاسيون افيك لي étrangères بحال اللي عملنا هنا. دونك هنايا اون سيليكسيون لي ليفر، اون سيليكسيون لا كاتيجوري هو كيعطيني غير لي برودوي، ولا اللي عملنا هنايا كون جو سيليكسيون هنا ان برودوي هو كيعطيني هنايا لي زانفورماسيون، اي دون ان كومبو بوكس غادي يعطيني لي كاتيجوري وغادي سيليكسيوني لا كاتيجوري اللي كاينه تما. حنا غادي نعملوا لي دو à la fois. Pour faire les deux à la fois, on aura besoin d'une table اللي فيها جوج ديال لي كلي étrangères. وحنا في لا باز دو دوني ديالنا ديال لا ليبريري عندنا لا تابل اوفراج qui contient deux clés étrangères اللي هما l'éditeur et la classification. Ce qui fait في l'application ديالنا غادي يكون عندنا les deux solutions combinées. غتكون عندنا هنا غتكون عندنا les classifications qui vont nous donner les types ديال les ouvrages. Donc les classifications هنا غيعطيونا les ouvrages, et quand je clique على l'ouvrage غيعطيني toutes les informations, et l'éditeur je vais le sélectionner dans un combo box. ce qui fait غادي نخلطوا هادو بجوج، وغادي نحتاجوا ثلاثه ديال لي طابل. غنحتاجوا لا طابل classification، غادي نحتاجوا لا طابل ouvrage، وغنحتاجوا لا طابل éditeur. je vous montre la base de données comme ça باش تعقلوا عليها. je sais que vous la connaissez, vous l'avez déjà utilisée. Donc عندنا هنا la base de données librairie اللي هي هذه، et la librairie on va voir le diagramme ديالها. عندنا في هذه شي مشكل، دونك غادي نخرج من هنا وندخلو لنوتر سيرفر. دونك هذه هي لا باز دو دوني ديالنا. دونك هنا في الدياغرام، وهذا لو دياغرام ديالنا. دونك عندنا لا طابل اوفراج اللي ليي افيك اون كلي étrangère مع الكلاسيفيكاسيون اون utilisant NumRub. دونك لا كلاسيفيكاسيون عندها لو NumRub اللي هو لا كلي بريمير، et le librerub و اللي ليي افيك ce champ là. et l'éditeur عنده le nom aide et les coordonnées de l'éditeur, et là c'est la clé primaire ou le nom éditeur, parce que en général un éditeur d'ouvrage le nom dialo ne se répète pas. وهنا عندنا le nom de l'éditeur في la table ouvrage. donc حنا نخدموا بهاد les trois tables: classification, ouvrage, éditeur. très bien. وغادي نلاحظوا واحد la complexité au niveau de la programmation qu'on va essayer de résoudre. donc هنا غادي نجيو وغادي نكريو une nouvelle connexion اللي غادي تكون سميتها librairie. هاد لا كونيكسيون غتكون على لو SQL Server 2017. السميه ديالو SQL Server 2017. SQL Server 2017. الانيسيال كاتالوج هي librairie، وعندنا الاس ال باسورد. ما مأكدش من هاد الاسماء هادو، مي اون فا تيستي نشوفوها واش غدوز. الا دازت طون ميو، ما دازتش
on va faire comme quoi on va se connecter le Windows, on va pas se connecter le SQL Server. Donc, je vais ajouter un nouveau formulaire Windows que je vais appeler gestion ouvrage. FRM ouvrage, on va déconnecter. Ouvrage déconnecté. FRM ouvrage, on a une police un peu plus grande. Et puis, il y a عندكم ونبدلوا ليها لو تكست ديالها gestion des ouvrages و سي تو. هادشي اللي عندنا. غنجيو للمنيو وغادي نزيدو ان بوطون اللي غادي نكتبو فيه gestion des ouvrages et en cliquant dessus il va appeler FRM ouvrage déconnecté F égale new FRM ouvrage déconnecté F.show dialogue. Là, S, et on va ajouter un combo box dans lequel on va mettre les classifications. Donc, هذه list box وهذا combo box وغادي يكونوا عندنا les détails d'ouvrage dans des zones de texte et un combo box pour l'éditeur. Donc غادي يكون عندنا واحد الكومبو بوكس ديال l'éditeur هذا خاص بالايديتور وغادي يكونوا عندنا les autres informations في des zones de texte, le numéro d'ouvrage, l'année, le titre, l'éditeur وقيلا النمرو. Donc l'ouvrage عنده le numéro, le nom, l'année ou le nom éditeur. هادشي اللي كاين عندنا. دونك عندنا واحد زائد تما 1 2 3 4 5 النمرو بمعنا ما نعملو به. دونك غيبقاو لينا غير 4. النمرو بمعنا ما نعملو به لان الي سيليكسيوني هنا. غادي يبقاو لينا 4 انفورماسيون اللي هما هادو وهذا هو لو تيتر اللي غادي يكون ان بو بلو غران. واخا دابا انا ما كيهمنيش نبدل لهم الاسماء ايتو غنبدلوا لهم الاسماء ديال هادشي هذا كامل بالكالور. هذه نسميوها سي بي كومبو بوكس سي بي كلاسيفيكاسيون. هذه نسميوها ال اس تي اوفراج وهذه نسميوها سي بي بور كومبو بوكس éditeur. هنا num éditeur txt non là num ouvre وهنا txt non ouvre وهنا txt année parue وهذه سي سي بي éditeur سي بي éditeur. Très bien. أول أوبجيكتيف عندي هو أنني نعمر هذا باش ديجا نتيستي لا كونيكسيون ديالي واش خدامة مزيان ولا لا. دونك خصنا لا كونيكسيون ديالنا نقدوها. دونك qu'est-ce que je vais faire? Je vais tout simplement récupérer هذه et je vais la coller هنا وغادي نعملو لي ديكلاراسيون ديالنا ici. Donc, قبل ما نديكلاري je vais ajouter using system.data.sql client وهادشي كنحطوه using system.configuration virgule string s وعندنا SQL connection cn égale new SQL connection cs n.open. Il a دازت لي cn.open on est bien. Message box message
دونك الى عطرنا هذه اوكي، وهنا لو نو كنا سميناها ليبريري. نشوفوها واش غدوز. ما دازتش اصلا حيت ما عقلتش واش عندي المود باس ديال الاس ا ولا لا في الاس كيو ال سيرفر 2017. اوكي دازت تري بيان، مي كونطون سا مارش تري بيان. دونك محتاجين الكوموند، وهنا غادي تصطلح لينا واحد المشكل اللي ما غادي نحلوش دابا، غنحلو حتى نساليو غادي نخدموها بديك المشكل ومن بعد عاد غادي نتناقشوا فيها. دونك غادي نكريو لا كوموند ديالنا SQL commande comme classification سميتها comme cla. هنايا غادي نعملوا له comme cla égale new SQL commande فيها select étoile from classification virgule cn. وهاد cn point open واخا ما نعملوهاش ماشي مشكل. مزيان صاوبنا لا كوموند، نصاوبوا الداتا ادابتور ديالنا SQL data adapter DA classification، حيت عندي الكلاسيفيكاسيون لوفراج اي ليديتور غادي نحتاج ثلاثه لي كوموند وثلاثه لي داتا ادابتور، على داكشي كنديفيرونسي الاسماء ديالهم. et je vais faire DA classification égale new SQL data adapter comme cla. D'accord? Et on va déclarer la dataset d'IENA. Déclarer là, dataset DS. Et on va faire ici DA cla.fil DS page classification. Je vais déclarer mon binding source. Binding source. S classification égale new binding source. Et je vais le mettre ici. BS classification point data source égale la dataset. Ou BS classification point data member égale classification. Et notre CB, notre combo box classification point data source qui c'est oui le BS classification, et notre combo box classification point display member égale lib rub, et notre CB classification point value member égale num rub. ما عندي ما نعمل بها. Pourquoi? Parce que إلا هادشي خدم غادي يكون عندي الكومبو بوكس فيه لي كلاسيفيكاسيون، وهذاك celui qui prouve que tout fonctionne bien. Donc on a un problème maintenant. La valeur ne peut pas être nulle, nom du paramètre dataset. Monsieur نسينا وخيلا عمل دي اس كوم كنظن. لا صدق دي اس ما عملتيليش نيو داتا سيت. عملتها ما كنتيليش لك. اوكي ما عندي ما يتسالكم لان لا داتا سيت خاويه. جو نو بو با كريي فيها دي شوز وهي مازال خاويه. سي بون سا مارش. ها هما لي كلاسيفيكاسيون ديالي جا. دابا خصنا نجيبو لي زوفراج هنا ومن بعد غادي نشوفو لو بروبليم علاش ما غادي يجيبلناش لا غولاسيون. اون فا ريزودر سا. دونك محتاج هادو جدادين pour les ouvrages.
غادي نحتاجو لا كوموند ديال لوفراج الداتا ادابتور ديال لوفراج ندير سورس ديال لوفراج مزيان اي بي ابري غادي نحتاجو نكوبيو هادو كاملين دونك عندنا سيليكت ايتوال فروم اوفراج عندنا هنايا هادي كوم اوفر دي ا اوفر دي ا اوفر كوم اوفر ouvrage non ouvre num ouvre normalement خصهم يجيو لي زوفراج كاملين دابا صاوبت لا كوموند صاوبت دي ا لي لديك لا كوموند عمرنا بديك دي ا لا طابل اوفراج في لا داتا سيت اون لي زالي البايندين سورس ولينا البايندين سورس ديالنا لا ليست ديال لي زوفراج on a rempli la liste, le nom d'ouvrage et derrière كاينين les numéros d'ouvrage. Excellent. عندي les ouvrages كاملين هنا. Or حنا خصنا les ouvrages par classification. دابا ما عندي حتى شي علاقة ما بين هذه وهذه. مزيان. أول ملاحظة اللي عندي دابا هو أن عندي هنايا نديكلاري جوج ديال لي كوموند جوج ديال لي داتا ادابتور جوج ديال لي بايندين سورس وعندي هنايا واحد لو كود اللي كيتشابه تريبيتا ومازال غادي تعاود اون تروازيام فوا ملي غادي نبغيو نعمرو لي زيديتور داكوغ هادي سا نو بوس ا بونسي ا اون فاسون دوبتيميزي هاد لو كود هي اللي قلت لكم المشكل اللي غادي يبقى غادي نخدموا به ما غادي نوبتيميزي والو دابا غادي نكملوا الخدمه ديالنا حتى نساليو عاد نتناقشوا في لوبتيميزاسيون كومون اون بو لا فير ونعملوا شي محاولات مع بعضياتنا ونخليوها للكور الجاي متفقين الاخوان تري بيان دابا شنو هو الهدف ديالنا في هذه اللحظه هذه الهدف ديالنا في هذه اللحظه هو هاد لي زوفراج ما يبقاوليش كاملين بهم هنا يوليو هنا عندي غير لي زوفراج ديالاش ديال لا كاتيجوري sélectionnée ici. Très bien. Donc, il va falloir mettre une relation dans la dataset. نعملو une relation dans la dataset. وهذيك la relation غادي نعملوها هنا. غادي نعملوها هنا. à ce niveau-là. علاش عملتها اسو نيفو لا لان هي اللي غادي نستغلها باش نصاوب البايندين سورس ديال لوفراج خاصها تكون هنا من بعد لا كرياسيون ديال لوفراج لان انا لا ريلاسيون جو فو لا فير اونتر لوفراج اي لا كلاسيفيكاسيون خصو يكون لوفراج عندي كريي ولكن لا داتا البايندين سورس خصو يكون باقي ما تصاوب على داكشي جيت غادي نعمل هنا باش نعملو اون ريلاسيون خصني دو كولون دونك غادي نشدو داتا كولوم نسميوها لا كولون غتكون ما بين لا ريلاسيون غتكون عندي هنا دابا حنا غتكون هي هادي هي هاد لا ريلاسيون هادي غتكون ما بين نوم روب ديال لوفراج اي نوم روب ديال الكلاسيفيكاسيون دونك نرجعوا للكود ديالنا دونك داتا كولوم on va l'appeler CL num rub ديال classification مثلا égal ds.table classification columns num rub دونك هاد لا كولون هادي
هي la colonne numrube de la table classification de la dataset. لأننا باغي نصاوب la relation dans la dataset. Et on va déclarer une nouvelle relation. Donc, c'est la colonne numrube ouvre. اللي هي numrube ديال la table ouvrage. Cette relation, je vais l'appeler, je sais pas, rel cla ouvre relation égale new data relation. نسميها fk classification ouvrage. سميها بحال الاسماء اللي كنعملوهم في وسط لا باز دو دوني. غتكون entre la clé primaire et la clé étrangère. ديما كنبداو بلا clé primaire. صوبت لا relation ديالي entre شنو عملت انا هنايا كوبي كولي. Donc la relation d'Yali Saopsa, je vais l'ajouter à l'intérieur de la dataset. Point relation, point add, la relation entre classification et ouvrage. Ça fait la relation d'Avad Khlet. Donc la relation, on a 4 étapes. Quand récupérer les deux colonnes, clé primaire et clé étrangère, la relation, quand créer la relation, c'est le nom de l'objet, quand on a un nom, غادي يكون هذا الاسم اللي غيكون à l'intérieur de la dataset, وهذا c'est le nom de l'objet. D'accord? وغيكون ما بين la clé primaire اللي هي le numéro rubrique ديال الكلاسيفيكاسيون و la clé étrangère اللي هي le numéro rubrique ديال l'ouvrage. وهاد السائل سميتها غير colonne, c'est une colonne. وغادي نمشيو للDS و à l'intérieur de la collection اللي سميتها relation, on va ajouter هاد l'objet هذا. D'abord, l'ouvrage, le binding source de l'ouvrage, il sera lié à quoi? Il sera lié à quoi? Data source dielo. Data source dielo, غادي تكون هي le binding source classification. هذا. ما غنبقاوش نجيبوه من الداتا سيت، غادي نبداو نجيبوه من لا طابل كلاسيفيكاسيون اللي هي ممثله بالبايندين سورس كلاسيفيكاسيون. وشنو غنجيبو من البايندين سورس كلاسيفيكاسيون؟ غنجيبو لا ريلاسيون. هنا quand je fais gestion portefeuille, qui a généré des ouvrages de gestion portefeuille. Là, on a théorie de portefeuille, théorie de finance de l'entreprise, la politique. Mais les radins comme finance publique, a dit ben nous les règles que tu vas dire finance publique, économie financière, règles que tu vas dire l'économie financière. وهذه من بين الأسباب اللي جعلتني أنني نخدم معكم l'assistant. لأن إلا في l'assistant باقي عاقلين كيفاش كنا كنعملو exactement la même chose. كنا كنعملو la même chose. نعاود l'explication. créena la commande de classification. Data adapter, il va remplir la dataset de la table classification. Ça y venir le binding source lié la dataset et la table classification. Et on a rempli bien le combo box. C'est Lina. من بعد داكشي on a récupéré le contenu ديال la table ouvrage, créena la table ouvrage. دابا خصنا نعمروا la liste box غير les ouvrages de la classification sélectionnée. Qu'est-ce qu'on fait? قبل ما نعملوا le remplissage ديال le binding source ou ديال la liste ديال les ouvrages غادي نصاوبوا une relation غتكون ما بين اش؟ غتكون ما بين le champ numéro rubrique de la table classification اللي كاينه في الداتاسيت et le numéro rubrique ديال la table ouvrage اللي كاينه في الداتاسيت واللي هي ممثله اكزاكتومون بهاد لا ريلاسيون هادي classification مع ouvrage بالنيميرو. Très bien. Donc récupérez la colonne ديالنا
اللي كاينه في لا table classification et la colonne ديالنا اللي كاينه في لا table ouvrage et on a créé une data relation. عطيناها سميه ديال l'objet وسميناها le nom interne اللي غادي يكون à l'intérieur de la dataset. وغتكون ما بين لا تابل لا كولون اللي فيها لا كلي بريمير عاد كنعملوا لا كولون اللي فيها لا كلي ايترونجير. هاد التسالتيب هذا مهم بزاف، الا قلبتوه ما غتخدمش ليكم. اي بي ابري كنزيدوها دون لا كوليكسيون ريلاسيون دو لا داتا سيت. هادي كنعملوا لها اد هنا. اي بي اون فا او ليو داكشي اللي كان عندنا من قبل، كانت عندنا هنايا لا داتا سيت وكانت عندنا هنايا لا تابل اوفراج. هكذا كانت عندنا. هذا كيجيب لنا لي زوفراج كاملين اللي كاينين في الداتا سيت. حنا لا، خصنا غير لي زوفراج اللي كاينين في لا كاتيجوري سيليكسيوني. دونك غنستعملوا هنا لو بايندين سورس اللي جبنا به لي كاتيجوري. هذا اللي جبنا به، سمحوا لي، لي كلاسيفيكاسيون. دونك بايندين سورس كلاسيفيكاسيون. وشنو غادي نجبدوا من البايندين سورس كلاسيفيكاسيون؟ غنجبدوا لا ريلاسيون. Et le reste est simple. La liste des ouvrages غيكون فيها هاد البايندين سورس ديال لي زوفراج وغنافيشيو لو نون اوفر وديغيير غادي يكون لو نيميرو دوفراج. وكتكون عندنا لا ريلاسيون ديالنا تصاوبت. دابا on va remplir le combo box ديال لي زيديتور وغادي نليوه عاود مع لوفراج بحيث هنا غادي يكونوا عندي لي زيديتور كاملين، ولكن كل ما نعزل ان ليفر يمشي سيليكسيوني هو اوتوماتيكمون ليديتور ديالو. داكور. دونك une répétition de plus. Donc j'aurai besoin de ça. عندنا لا كوموند اللي هي خاصة بالإديتور، دي ا اللي هي خاصة بالإديتور، والبايندين سورس اللي هي خاصة بالإديتور. J'aurai besoin de tout ça. Select étoile from editor وهنا غادي نخدمو بالكوم add add s add éditeur cb éditeur non add et non add la clé primaire بها غادي نعملو لو رومبليساج. ما عندناش مشكل، ما نسيت والو، كلشي هو هذاك. جو بو تيستي دابا. فوالا هما لي زيديتور كاملين عندي هنايا، ولكن ما كيبدلوش على حساب لو ليفر اللي عزلت انا هنايا. يعني نورمالمون à chaque fois que je sélectionne un livre خصو يكون عندي هنايا المعلومات ديالو وهنايا l'éditeur que j'ai sélectionné. هنا on n'aura pas besoin de créer une relation. Si vous voulez la créer, vous la créez. Si vous voulez pas, vous n'êtes pas obligé. Mais on est obligé de faire ceci. كيفاش كنا كنجيبو le numéro d'ouvrage هنا، le titre هنا و année parue هنا؟ كيفاش كنا كنعملو؟ كنا كنعملو txt num ouvre point data binding point add في le texte نستعملو le binding source ديال l'ouvrage كنجيبو le num ouvre. هادي بالنسبة le numéro d'ouvrage. وبالنسبة le nom d'ouvrage وبالنسبة txt année parue عندنا هنا le nom ouvre وهنا année كنظن مكتوبة بحال هكذا في لا باز دو دوني، نتأكد. année parue مزيان، l'année ديال لاباريسيون ديالها مزيان.
Donc, هكذا باش كنجيبوا les données. دابا كيفاش غادي نسيليكسيوني à l'intérieur du combo box éditeur le nom aide de l'ouvrage? On va faire la même chose. On va faire cb editor.databinding.add selected value. نجيبوها من البايندين سورس ديال الاوفراج وغادي ناخذ منها لو نون ديديتور اللي كاين في الاوفراج لو نون ايد. دونك اون لوي ا دي لا بروبريتي هذا عنده واحد لا بروبريتي سميتها سيليكتد فاليو هذه داكوغ كاينه هي كتبان لينا عاود هنا selected value هاهي داكوغ. انا غنلعب على هاد الداتا بايندين selected value كما كنا لعبنا في لي زون دو تكست. علاش لعبنا على الداتا بايندين تكست؟ الكومبو بوكس عنده اون بلوس دو تكست عنده selected value. حنا غنلعبوا على selected value. شنو قلنا له؟ قلنا له le combo box editor.databinding.add dans la valeur sélectionnée زيد لي le nom éditeur du binding source ouvrage ونشوفوا شنو غيوقع. Voilà, à chaque fois qu'on sélectionne. Donc, qu'est-ce qu'on a fait? On a combiné هذه اللي كانت عندنا هنايا الكاتيجوري كتعطينا غير لي زوفراج ديالها والوفراج عنده غير دي زون دو تكست ولا بهاد لا ميثود هذه هذا ماشي لوفراج هذا لو برودوي عنده لا كاتيجوري ديالو هذه سيتي اون كونفيغوراسيون ديكران. هنايا في هذا ليكزرسيس ديال اليوم قلنا كومبيني لي دو. من هنا كيعطيني غير لي زوفراج ديال la classification sélectionnée et quand je vais créer un ouvrage, je vais saisir les informations et je vais sélectionner l'éditeur à partir d'un combo box au lieu de le saisir parce que ça peut être une source d'erreur. Monsieur, Oui. إذا سيليكسيونينا شي إديتور واش غيعطينا لي زوفراج اللي عمل؟ لا لا الى هذه دابا عندك شوفي سوا tu vas travailler بهاد لا ميثود اللي عملت انا لي كلاسيفيكاسيون كيعطيونا لي زوفراج اي لوفراج كيعطينا المعلومات ديالو ومن بين المعلومات ديالو ليديتور اللي هو كيسيليكسيونيه parmi les listes. Si je viens et je modifie هنا ça veut dire que j'ai modifié l'éditeur de l'ouvrage sélectionné. Alors si tu veux faire داكشي اللي قلتي انت شنو خصك تعملي؟ خصكي الايديتور هو اللي ترجعيه هنايا والكلاسيفيكاسيون تدخليها لداخل. دونك خصو يكون عندك واحد ليكرون اوفراج باغ ايديتور. دابا هاد لوفراج هذا نقدروا نسميوه جيسيون دي زوفراج باغ كلاسيفيكاسيون. tu peux créer واحد ليكرون جديد تسميه جيسيون دي زوفراج باغ ايديتور اللي غادي يكونوا مقلوبين. داكوغ في هاد اللحظه هذه tu dois programmer la relation ديالك ما بين لوفراج اي ليديتور ماشي ما بين لوفراج اي لا كلاسيفيكاسيون. واضحه مدموزيل؟ وي مسيو واضح. الوغ كاين شي سؤال الاخوان؟ كاين شي سؤال؟ نو. اذا واش نخليكم تعاودوا هذا الشيء هذا عندنا اتاكيو البروبليم ديال لوبتيميزاسيون. جو بريفير ياك نعطيكم من بعد لا بوز ان شاء الله. دابا عاودوا لي هذا الشيء هذا كما هو اي فو تيستي واحد لاجو فوز اجوتي لو بوتون اجوتي لو ديبلاسمون غيكون اجوتي على البايندين سورس الاوفراج بطبيعه الحال لان حنا اون جير لي زوفراج هادو غير لي ايترونجير. دونك اجوتي كيكون فيه بي اس بوان ادنيو بحال اللي عملنا في الكور اللي فات. سي با لا بين كو جو لو ريبيت. اللي مازال عنده فيه مشكل يرجع للكور اللي قبل. تيستي واحد لا اجوتي نحتاجو لا فوتو لا والو لان هذاك الشيء صافي ميتريزيناه. دابا هنايا سورتو لو بروبليم ديال لي ريلاسيون كونجيريسي عاودوا لي هذا الشيء هذا من بعد لا بوز ان شاء الله نعملوا عاود واحد الاطلاله على لوبتيميزاسيون كيفاش يمكننا نعملوها. يلا هاتو تالر.